السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي بوتينة ازيد. مرحبا بكم في فيديو جديد. كما وعدتكم في داك اللايف اللي درت بانني غادي نهضر على الدواء ديال الابيكسول، ولكن قبل ما نهضر عليه وعلى الخصائص ديالو والمميزات ديالو بغيت نتقاسم معكم واحد جوج وصفات كنديرهم بمكونات طبيعيه في الدار. يعني فاش كيجيك داك الضربه ديال البرد على غفله، او يعني بنادم كيمرض يعني على غفله، كندير انا هاد جوج وصفات اللي دابا غادي نهضر لكم عليهم قبل يعني ما ناخذ دواء او قبل ما نشوفوا الطبيب. بالنسبه لهاد المهم نخليو ابيكسول على جانب حتى نصاوبوا يعني جوج وصفات اللي بصراحه زوينين ومعتمدين عندي. بالمكونات ديالهم عندي خلاص الحامض، وهذه فرصه باش نقول لكم يعني من الاحسن يكون عندكم الحامض في الدار في هذه الفتره ديال البرد، فاش كتجي ديك المرضى على غفله او في الليل. يعني كناخذوا الحامض. كاين بزاف ديال الوصفات كنديروهم بالحامض، اللي كنهدنو يعني زدرنا على ما يصبح الصباح او على ما يعني على ما نشريو الدواء. بالنسبه للوصفه الاولى عندي الحامض. كناخذ اما نص حامضه كبيره، هذا عندي حامض كبير شويه، اولا كناخذ يعني حامضه صغيره. دابا يعني متوفر عندي الحامض كبير، كناخذ غير النص ديالو. هانتوما كما شفتوا قطعت نص حامضه، نقطعوها طريفات باش دوزنا غادي نطحنها خلاص في المولينيكس، نطحنوه بحال عصير. هذا الوصفه هذه يعني كديروها باش انا غادي نقول لكم كيفاش الطريقه دي، يعني كيفاش نصاوبوها على ما نقطع الحامض وعلى ما نطحنوه في المولينيكس. صافي بعد ما قطعتو هكا طريفات صغار، ناخذوا المولينيكس ديالنا وهذا الحامض كنديروا له الماء دافي، ما يكونش سخون، يعني غير دفيوه شي شويه. من الاحسن ما يكون سخون لانكم غادي كيكون اصلا الحلق مريض. انتم كما شفتوا معايا درت داك الحامضات في الغراف باش نطحنهم، وزدت تقريبا واحد الربعه ديال الماء دافي كما كنقول، يعني ماشي سخون. غادي تطحنوه في المولينيكس مزيان بحال كتصاوبوا شي عصير، غير يعني الماء والحامض. صافي انا دابا هنايا طحنته كما كتشوفوا، يعني تطحن مزيان. كتشدوا شي والصفايه كتصفيوه من داك الشوائب، لان كيبقى شي شويه صحيح. وهذا المهم حنا الغرض ديالنا غير داك الماء اللي ديال الحامض اللي طحناه مع الماء، يعني هذاك هو الغرض ديالنا. غادي نصفيه في ديك الصفايه، غادي نحصل تقريبا على واحد كاس كبير ديال الماء. انتم شفتوا كيبقاو الطروفه يعني الا ما تطحنش مزيان. صافي انتم صفيتو مزيان، وغادي ندير له واحد حامضه، سمحوا لي، واحد معلقه كبيره ديال الملحه ديال الملحه الكوزينه اللي كنطيبوه بها. ندير واحد المعلقه كبيره بحال كما كتشوفوا. غنتخلطوه في داك الغراف ديال او كاس كبير ديال الحامض اللي طحناه بالماء دافي. كنأكد على الماء دافي، ماشي سخون وماشي بارد، يكون دافي. كتحركوه مزيان تذوب داك الملحه. فهذه كتبقاو تغرغروا بها الحلق ديالكم. هي ما تبلعوش لان فيه معلقه كبيره ديال الملحه، راه قاصحه شي شويه. غتغرغروا به هاد العصير اللي درت معه الملحه، تغرغروا به الحلق ديالكم مزيان. صافي وترميو داك الماء. يعني هاد العمليه تقدروا ديروها 3 ديال الخطرات في اليوم، يعني داك الميكروبات وداك الالتهابات وداك الشيء كتمشي. يعني كيساعد بزاف الحلق ديالنا باش يبرى. وندوزو للوصفه الثانيه اللي كذلك معتمده عندي، يعني كنديرها بزاف وكنصح بها الناس اللي عندهم مشكل ديال الحساسيه في الحليب ديال الجو هذا. كذلك ناخذ كويس صغير، كنعصر عليه نص حامضه او حامضه صغيره. المهم انا عندي الغرض تكون عندي نص كاس ديال العصير ديال الحامض، نعصروه تما في داك الكويس مزيان.
وكنزيدو كما شفتوا راني عصرت داك. المهم عطاتني واحد نص كاس ديال الحامض عفوا ماشي مصير، الحامض معصر. كناخذ معاه واحد المعلقه ديال العسل الحره، ومن بعد واخا ناخذ بعدا واحد المعلقه ديال العسل الحره. سمحوا لي شي شويه الصوره كتسبق الصوت كيسبق الصوره، ما عرفتش علاش هذا المشكل، ولكن ماشي مشكل، انا غادي نمشي معكم وحده وحده. كناخذ واحد المعلقه كبيره ديال العسل الحره، كنزيدوها على داك الحامضه اللي يعني عصرنا داك كويس. وكنزيدو الماء دافي كذلك، كنزيد الماء دافي يعني ماشي سخون وماشي بارد. هاد الوصفات بجوج كندير الماء دافي، لان يعني الحلق ديالنا كيكون مريض، ما مزيانش تعطيوه الماء سخون وما مزيانش تعطيوه يعني الماء بارد، فمن الاحسن يكون دافي. هاد المكونات هذا كنزيد معاهم واحد نص معلقه ديال السكينجبير، وإلا ما كانش هو الا كان داك سكينجبير عرق يكون احسن، وإلا ما كانش ماشي مشكل. كناخذو يعني سكينجبير اللي كتكون عندنا ديال الطياب اللي كتكون عندنا في الكوزينه، كنحركو مزيان داك العسل حتى يتجانس مع داك الماء والحامض يعني داك الخليط كنخلطوه مزيان. هاد الوصفه هذه راها فعاله يعني فاش وبالتجربه، يعني انا راه الوصفات ما كان ندير حلقه او فيديو في القناه ديالي حتى انا جربتهم يعني ولقيت عليهم واحد الراحه، عاد كنتقاسم مع الناس. نقدرش ندير شي حاجه انا ما مجرباش، ربما تضركم ربما، وهذا الشيء كله مكونات يعني طبيعيه، عسيله حامض سكينجبير ماء دافي، يعني ما دايرهش ماشي حاجه، وكلشي يعني كيعرف المنافع ديال الحامض والعسل في البرد. صافي كنخلطوا هاد الوصفه هذه الثانيه، هذه كتبقاي نغرغروا بها يعني الحلق ديالنا، ولكن كنبلعوه. الوصفه الاولى ما كنبلعوش لان فيه الملحه، والوصفه الثانيه كنبلعوه. وندوز للابيكسول. ابيكسول هو الاسم ديالو التجاري، خلاص هو ابيكسول. كاين ديال الكبار وكاين ديال الصغار، وكيحتوي على مكونات فعاله مستخلصه من الصمغ ديال النحل، وفيه مواد طبيعيه كتساعد على اخراج داك البلعوم كيكون متراكم عندنا في المجاري الهوائيه، وكيعطيها واحد التهدئه فعاله يعني فاش كتصاب بالالتهاب. كيساعد على التقويه ديال جهاز المناعه، وكتحس يعني بواحد الارتياح شامل. الثمن ديالو كيدير 79 درهم، راه هاد الكبار والصغار بجوج بهم يعني عندهم نفس الثمن. كما قلت كيهدئ القصبه الهوائيه وكيرطب الحنجره. والطريقه ديال الاستعمال ديالو كناخذ 3 ديال المعلقات في اليوم بعد الاكل بالنسبه للكبار. بالنسبه للصغار 3 المعلقات صغيره كذلك 3 المرات في اليوم. والناس اللي نصحهم يعني ما يستعملوش، اللي ممنوع لهم صراحه هاد ابيكسول، الناس اللي عندهم حساسيه ضد مستخلصات خليه النحل، والمراه الحامل، وخلاص المراه اللي كترضع لان تقدر تدوزو في الرضاعه البيبي ديالها. والصراحه زوين داك اللي كيكون عنده داك الكحه عامره وما يقدرش يعني ينعس، زوين له بزاف هاد. وفيه جوج ديال النكهات، بالنسبه للكبار كاين ديال التفاح وكاين ديال العسل، وبالنسبه للصغار كاين بنكهه ديال الفراوله، غادي يعجبهم غيجيهم زوين وحلو. كما قلت كيهدئ القصبه الهوائيه وكيرطب الحنجره. وفاش كتستعملوا يعني النهار الاول كي كتستعملوا كتحسوا بواحد الارتياح، يعني هو الميديكامون خصك يعني تكملوا، ولكن هذا الدواء هذا سبحان الله في النهار الاول كتحس بارتياح. هادو خلاص جوج وصفات اللي قدمت، العسل الحامض سكينجبير مدافي، والوصفه الثانيه الحامض والمدافي والملحه. هادو كنديروهم قبل يعني ما ناخذوا الدواء. هذه هي الحلقه ديال اليوم، نتمنى ان شاء الله نفيدكم، واللي يجرب هذه الوصفه ويعني وقع عليها الراحه كنتمنى يترحم لي على الوالده ديالي. هذا هو الطلب ديالي. شكرا على تتبع الفيديو، السلام عليكم.